من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المنافقون والمنافقات بعد 10واں پارہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 10واں پارہ 14 سے 15 رکوع تک کی تلاوت پڑھ رہا ہوں۔ اللہ پاک مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق دے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون المنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخذتم كالذي قالوا أولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود قوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم وعد المؤمنين والمؤمنات جنة تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنة عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم۔ 10واں پارہ 14 سے 15 رکوع تک قرآن پاک کی تلاوت میں نے پڑھی، پڑھنے میں کوئی غلطی ہو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے اور اس پہ کلام پاک پہ عمل کرنے کی توفیق دے اور اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق دے، نماز پائیں گانا نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔